السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني أخواتي. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نديرو تصحيح لا كوريكسيون ديال الكونكور ديال لونو بالنسبة لي زوفريي بروفيسيونيل في الإلكتريسيتي اللي دوزو في 31 في شهر 11 2021. على بركة الله نشوفو لا كيسيون الأولى شنو قالو déterminer la tension et le courant de données R1 est égal à R2, R3 est égal à 200 ohms. Et la tension كتساوي 30 فولت. داكوغ، يعني قالوا لنا هنايا اننا خاصنا نجبدو هاد الكورون و لا طونسيون. داكوغ، يعني حنا كيف ما كنعرفو ما بين بان هاد لي بوغ اللي هنايا كاين عندنا هاد لا طونسيون او est égal 30 فولت. من هنا يعني كيفاش خاصنا نجبدو هاد لا طونسيون، يعني ان خاصنا نديرو ديفيزور دو طونسيون اللي كتساوي لنا U est égal E نضربوها في R، هاد R على R بلس R. بما انهم هما النسر متساويين يعني المهم اللي هز تما راه بحال. دونك حنا هنا غنديرو لي كالكول ديالنا، يعني ان عندنا 30 نضربوها في لا ريزيستونس 200 على 200 زائد 200. نحسبوها بلا كالكول. احنا غنحسبوها بلا كالكول كنلقاو 15 فولت. دونك لا ريبونس اللي هي هادي في لا طونسيون 15 فولت. باقي لنا دابا لو كورون. دابا كنشوفو باننا عندنا U اللي لقينا اللي كتساوي 15 فولت كتساوي R فوا E2. حنا بغينا E2 شنو كتساوي لنا U على R اللي كتساوي 15 على 200 200 اللي كتساوي شحال؟ اللي كتساوي لنا 0.075 اللي هي نردوها ب 75 نضربها في 10 ناقص 3 اللي هي 75 ملي امبير. دونك هذه هي لا ريبونس صحيحه. دابا غنمشيو لهاد لا كيسيون الثانيه اللي قالوا لنا كالكولي لا ريزيستونس ايكيفالون، يعني انطلاقا من هنايا الكورون دابا مثلا غادي هنايا كيتكونسوما في هاد لا ريزيستونس، كيجي لهنايا كيوقف، يعني كيختار ما بين الطلعه والهبطه. دابا مثلا حنا المهم جينا خوينا الماء، يعني الماء شنو كيتبع؟ واش كيتبع الطريق اللي فيها الهبطه ولا اللي فيها الطلعه؟ اوتوماتيكمون الماء كيتبع البلاصه اللي فيها الهبطه. دونك هنا عندنا نيت لو كورون كيجي كيدوز كيتكونسوم في هاد لا ريزيستونس كيجي لهنايا كيدوز في هاد الطريقه هادي اللي حسن ليه، حيت هي اللي ساهله ليه، بحال اللي هادي بحال اللي هاد الطريق هو راه كيعتبرها هبطه. دونك هنا عندنا لا ريزيستونس غتساوي لنا غير هاد لا ريزيستونس R1 اللي كتساوي 180. دونك هذه هي لا ريبونس صحيحه. نمشيو عاوتاني هاد لا كيسيون 3. قلنا دون زين انستالاسيون الكتريك ان اباري دو بروتيكسيون دي بروتيكسيون تيرميك، يعني لا بروتيكسيون تيرميك مناش كيجينا بيان سور اترافير واحد لي سورشارج. دونك لا ريبونس صحيحه اللي هي دي فيبل سور انتونسيتي كي دور سورشارج. La question 4 قلنا un appareil électrique dit de classe 2 est un appareil qui ne fut jamais relié à la terre، يعني هي ما كتغليش لا تير puisqu'il intégrait une double isolation، مي هي كندير لها واحد لو دوبل ايزولاسيون. المهم انا هاد لي كلاس غنحاول نحطهم لكم هنايا اللي كاين 0 1 2 3، يعني 4 هاد لي كلاس اللي كاينين. دونك لا ريبونس كيف ما قلنا هي الاولى. لا كيسيون 5 قالوا لنا qu'il est la sensibilité d'un DDR بلاسي à l'origine d'un circuit prise de courant. يعني حنا كيف ما كنعرفوا في لي نورم بان لا سونسيبيليتي ديال لي بريز دو كورون ولا اون جينيرال لو ديجانكتور ديفيرونسيال اللي كنديرو في لي بريز دو كورون اللي هي 30 ملي امبير. نمشيو عاوتاني هنا نطلع دا كيسيون. شنو قال لنا هاد لو سامبول ريبريزونطاش، يعني هنا كيف ما كنشوفو بان هنا عندنا ان موتور ان كورون التيرناتيف مي فيه هو الساد لي برونشمون. داكوغ، يعني قالوا لنا هنا زعما شنو كيمثل هاد الشيما هذا ولا نيت هاد لو سامبول، يعني هو هاد الموتور اللي هو موتور اباك. علاش هو موتور اباك؟ اولا انه عنده ستة فلاب ستة لي برونشمون في لا بورن، كتلقى 3 كيمشيو للستاتور و3 اخرين كيمشيو للروتور. كيمشيو للروتور. نمشيو لهاد لا كيسيون
7 قالوا لنا كيل اي لا فالور دو سيت ريزيستانس. يعني حنا كيف ما كنا كنعرفوا، راه كنت قلتها لكم يد خلاص في لي فيديو المهم اللي دازو. غنحاول دابا نشرحها كاع. غتكتبوا هاد السميه هادي كتسمى النمروج و بي ما بين جوج فيات. يعني المهم كل واحد عنده الطريقه كيفاش كيحفظ هاد لي كولور دو ريزيستانس. يعني هنا شنو عندنا ان اللي هي نوار، مارون، روج، اورانج، جون، فيغ، بلو، فيولي. داكوغ. يعني هنا عندنا صفر، واحد، جوج، ثلاثة، ربعة، خمسة، ستة، سبعة. يعني هنا في هاد لاكيسيون الاولى شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا هنا اورانج. يعني اورانج كنجيو هنا اورانج شنو كنلقاو؟ ثلاثة. كنجيو هنا قالوا لنا اورانج ثلاثة. كيجيو هنا قالوا لنا جون اللي هي ربعة، اللي هي مضروبة في 10 أس ربعة. دونك 33 مضروبة في 10 أس ربعة شنو هي؟ اللي هي 330 كيلو أوم. دونك هذه هي لا ريبونس صحيحة. كنمشيو لهاد لا كيسيون 8. قالوا لنا كيل اي سو سامبول. هاد لو سامبول انطلاقا يعني هو سي ان ديستريبيتور، مي اش من ديستريبيتور اللي هو 5 سور 3. علاش؟ انه هو فيه هنا 5 اوريفيس، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، وفيه 3 لي شامبر. دونك هذه هي لا ريبونس صحيحة. هنايا عاوتاني قالوا لنا كيل اي لونيتي دو بويسونس دي ترانسفورماتور اللي هي كافيا. قالوا لنا عاوتاني هنايا قالوا لنا ان اباراي دوموند اون انتونسيتي دو 12 فولت. كتطلب هي واحد لانتونسيتي نتاع 12 فولت. L'appareil est branché sur une prise de protégée par des fusibles de 10. يعني هنا اوتوماتيكمون شنو غادي يوقع؟ انت عندك واحد لاباراي خدامه ب 12 امبير، الا النيت ما وصلتهاش 12 امبير ما غاديش تخدم، وانت حطيتي لها واحد لا بروتيكسيون، واحد لو فيزيبل اللي هو الا مشى حتى يوصل 10 كيقطع اوتوماتيكمون. لا ريبونس صحيحه اللي هي لي فيزيبل فون كوبي لو كورون، يعني اوتوماتيكمون غادي يقطع لو كورون. كنمشيو عاوتاني هنايا قالوا لنا كو سينيفي لابريفياسيون اس ال تي اللي هي شيما دو ليزون على تير. هنايا عاوتاني قالوا لنا افيك لو شيما دو ليزون على تير تي تي à quoi est relié le neutre de transformateur de distribution. يعني هو راه غولي على تير. كيف ما كتلقاو هادو راه كتلقاوهم في ريجيم نوتر، كتلقى تي تي اي تي ان. هنايا عاوتاني قالوا لنا رولي تيرميك كونتاكت برينسيبو بارتي بويسونس اللي هي هذه. يعني هذه لا بلوبار شحال من واحد غادي يجي يعرفها راه كتلقاوها في الرولي تيرميك. دونك هذه هي لا ريبونس صحيحه. هنايا عاوتاني قالوا لنا لونيتي دو ميزور دان شون مانيتيك اللي هي تسلا. يعني هادو علاش كنجي كندوز عليهم؟ حيت باين هادو انت راه غير شي حاجه ديال الكور اللي خصك ضروري غتحفظها. هنا قالوا لنا عاوتاني lorsque l'on entre en contact avec le courant électrique via des pièces conductrices nues sous tension on dit que le contact est. يعني حنا هنا كنشوفوا بان قالوا لنا بان عندنا واحد لابيس اللي هي ني. يعني هما حيت كيقصدون هاد الني هادي، يعني راه ما كاينش داك سميتو داك لونفولوب ولا كيتسمى ايزولون. ايزولون تاع المهم تاع داك الكابل النحاس ايزولون ديالو. دونك اوتوماتيكمون تما راه الا قسيت هذاك لو كونتاكت، يعني راه هذاك راه كيتسمى كونتاكت ديريكت اللي هو فاز. يعني فاز ما فيهش ليزولون ديالو، يعني راه بحال اللي كتقيس نيت اوتوماتيكمون اون كونتاكت مع الحديد ولا نيت الكويفر. يعني هذاك لو كونتاكت اللي هو ديريكت. هنايا عاوتاني في هاد لا ريبونس كيل اي لا كولور دو كونديكتور دو بروتيكسيون اللي هو فير جون. اعتذر الاخوان راني كنزرب شويه على وداش غير باش ما نطولش في الفيديو. Quelle est la forme d'onde de courant alternatif fournie par le réseau de distribution. يعني حنا كيف ما كنعرفوا بان راه لو كورون ولا المهم الموجه ديال لو كورون التيرناتيف fourni par le réseau de distribution اللي هي سينوسويدال. هنا قالوا لنا عندك ان موتور مونوفازي consomme 10 امبير sous une tension de 230. Ce facteur de puissance عاود شحال كالكولي لا بويسونس اكتيف. يعني هنا غتكالكوليو نت لا بويسونس اكتيف غتلقاو 1840. المهم الا نت معرفتوش غندير دابا هاد لا غولاسيون. يعني هنا قالوا لنا عاوتاني هاد لو كونتور الكتريك نسيت بعدا ما قلتلكمش هاد لا غولاسيون. يعني كديروا لا طونسيون في لو كورون فوا هاد الكوس في وغتلقاو هاد 1840.
هنايا عاوتاني في هاد لا كيسيون 19 قالوا لنا لو كونتور الكتريك دون ميزون، يعني الكونتور ديال الدار شنو كيكونسومي هو، يعني هو ولا مهم شنو كيعبر، يعني هو كيميزوري لنا لينيرجي الكتريك كونسومي. قالوا لنا عاوتاني لو كورون الكتريك دون نو ميزون اي، يعني هو اش المهم اش من سينيال فيه، واش كونتيني واش كذا واش كذا، المهم هو فيه كونتيني، فيه نيت كورون الترناتيف، لو سينيال ديالو ولا نيت الكورون الترناتيف. هنايا كي الفونكسيون لوجيك ريبريزونت سي تابل دو فيغيتي اللي هي ناند، يعني انطلاقا من هنا راه واحد لو شيما ديالو بحالاش. المهم راه غنحط لكم هنا في واحد التصويره فيها كاع هاد لي تيب نتاع هادو، كاينه ديال اون اي اون او، يعني كامل غنحطهم هنايا. عاوتاني قالوا لنا بار كيل اليمون اي كوموندي ان مونتاج دو تيليريبتور، يعني التيليريبتور كيف ما كتلقاوها في الديور ديالنا، كتلقى واحد الكاسه هنا واحد الكاسه هنا واحد الكاسه، ولكن باش تجي تشعل يعني خصك تورك عليها، يعني هي كتعتبر كوم ان بوطون بوسوار. هنايا عاوتاني قال لنا on appelle tension efficace اللي هي la tension mesurée avec un voltmètre en position alternative. هنايا عاوتاني عطاونا في الريزو 220 380 وفي الموتور عطاونا 220 380. لو موتور دوفرا دونك اتر كوبلي، يعني هنا باينه اون ايطوال، يعني شي حاجه اللي المهم باينه وسهله راه كندوزوها. هنايا عاوتاني هنا حاطين لكم دوني بور لو كابل هارمونيزي لا ناتور دو لونفولوب ايزولونت دو كونديكتور، يعني هذا كيتعتبر مناش في الموديل ديال كابل كاناليزاسيون اللي كاينه لا نورم يو تي او، وكاينه هاد المهم كاين واحد لو كابل اللي هو كيتسمى يو تي او، وكاين عاوتاني هاد لو كابل هارمونيزي. دونك هنا نيت لا ريبونس صحيحه اللي هي بروكولورور دو فينيل. هنايا عاوتاني قالولنا في هاد لا كيسيون قالولنا اون اس ال تي دو تيب تي تي سو تروف اون تيت دانستالاسيون، يعني شكون هو اللي هو ديسبوزيتيف ديفيرونسيال ا كورون ريزيديال، راه كانوا قالوا هنا ديجا في الاول اللي هو كيتسمى دي دي ار. هنا قالوا لنا عاوتاني دوني لا فريكونس دان سينيال سينيسويدال دون لا بيريود اي دو 0.5 اللي هي حنا عندنا كيف ما كنعرفوا الفريكونس شنو كتساوي لنا، كتساوي 1 على تي اللي هي 1 على 0.5 غتلقاو 2 هرتز. قالوا لنا عاوتاني هنايا لا ريزيستانس دان كونديكتور اون بون ايتا اي هي واحد لو تري فيبل، دونك لا ريبونس هي تري فيبل. هنا عاوتاني قالوا لنا سو بيكتوغرام انديك، يعني شنو كي انديكي لنا هاد لو بيكتوغرام اللي هو كي انديكي لنا لانترديكسيون دونطري، يعني ممنوع الدخل. تقريبا دابا كيف ما قالوا لي الاخوه انني خاصني ندير لهم زعما التصحيح ديال الكونكور اللي يلاه دوزو دابا ديال صحاب سيكيبي اوفريي بروفيسيونيل في الالكتريسيتي. المهم ها هو دا التصحيح تقريبا عاد درتو دابا. ان شاء الله راه غادي ندير عاوتاني واحد التصحيح ديال بالنسبه للالكتروميكانيك جو بونس 2013 راه غادي نديرو واقيلا بالليل ولا غدا، وابخي عاوتاني ديال 2018 غادي نديرو حتى هو غدا ولا بعدا. اي ميرسي.